الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انتهينا في المرة الماضية من المقدمة التي تكلمنا فيها عن هذا الكتاب، ثم التعريف بابن آج الروم ومقدمته، وعن أشهر شراح هذه المقدمة. ونبدأ في الكتاب إن شاء الله. نبدأ بتعريف الكلام. قال المصنف رحمه الله: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. الكلام هو اللفظ، ومعنى لفظ أي صوت، يشتمل على صوت. لفظ أي صوت. فأنت عندك حروف اللغة العربية: ألف باء تاء ثاء، هذا اسمه صوت. الصوت هذا هو ميدان علم في اللغة العربية، ميدان علم، بمعنى أن هناك بعض أشياء تدل على معنى ولكنها لا تشتمل على صوت. هذا ليس له علاقة في الدراسة النحوية. فمثلا أنا أقول لأخي: هذا ليس لفظ عند العرب، هذا إشارة، هو فهم منها، أنا أريده، فهم تماما عندما قلت له، هو أقبل علي. هذا الإقبال عبارة عن تفاهم وطريقة للتخاطب، ولكن لم نستخدم فيه اللفظ، فهذا لا يعد عند النحويين كلاما. هذا لا يعد كلاما، هذا اسمه إشارة. تعالى، ارجع، اجلس، قف. أيضا تجد بعض العلامات المرورية، علامات المرور، تجد لافتة كبيرة مرسوم عليها رسمة معينة، أفهم منها هنا ممنوع الدخول، وهناك علامة هكذا، هنا ممنوع الوقوف، نعم، وهكذا. كل هذا لا يعد عند النحويين كلام، لأنه لا يشتمل على لفظ. هو لفظ مركب، والجملة عندما تكون مركبة من كلمتين أو أكثر، أقل شيء كلمتين. بعض الناس يقول ممكن كلمة واحدة وتؤدي معنى. أقول له مثل ماذا؟ يقول قف. أقول نعم، هذا صحيح. فقف هذه كلمة، ولكن هذه الكلمة لها كلمة أخرى محذوفة أو مستترة. فعندما أقول لك قف، فهو فعل أمر مبني على السكون، وهناك فاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. فإذا الكلام لابد أن يكون مركب من كلمتين أو أكثر. الشرط الثالث في الكلام الذي ندرسه في ميدان النحو أن يكون الكلام لفظ مركب مفيد. ومعنى كلمة مفيد يعني يحسن سكوت المتكلم عنده، يحسن سكوت المتكلم عنده، بمعنى أنت تقف، يفهم من تكلمه أنك وقفت على جملة مفيدة. فتقول: إذا حضر صديقي أحمد في الأسبوع القادم إن شاء الله يوم الخميس 4:00، وتقف. كل هذا كلام، 10 كلمات، 10 كلمات. كل هذه 10 كلمات لا يحسن السكوت عندها، فهذا لا يعد عند النحويين كلاما. إذا حضر صديقي أحمد يوم السبت القادم 7:00. ما فهمت أنت شيء. ماذا سيحدث؟ نعم، فهذا هو لا يعد عند النحويين كلام إلا إذا حسن سكوت المتكلم عنده. أقول:
عمر مجتهد. وأقول يشتد البرد في فصل الشتاء وتزيد الحرارة في فصل الصيف. والله أكبر، الجهاد سبيلنا، الله معنا. هذا كلام، هذا لفظ هو مركب، هو مفيد. ويأتي الشرط الرابع وهو بالوضع العربي. ومعنى وضع عربي أي من الكلام العربي، لا أدخل فيه كلمات أعجمية لم يوافق عليها علماء اللغة. هناك كلمات دخلت في اللغة العربية، ما كانت في اللغة العربية لكنها دخلت. مجمع اللغة العربية أجمع على أنها صارت من اللغة العربية، هذه ليس فيها مشكلة. مثلا كلمة تلفاز، كلمة تلفاز هذه ما كانت في اللغة العربية. عندما تقرأ في الكتب القديمة لا تجدها في الكتب المعاصرة. هناك كلمات كثيرة أدخلوها مثل هذه الكلمة، فأنا أستخدمها الآن على أنها لغة عربية. قالوا تلفز، يتلفز، تلفز، تلفزة، صارت كلمة في اللغة العربية لها تصريف. فأنا أقول أشاهد في التلفاز أخبار المسلمين. الآن كلمة التلفاز ليست كلمة أعجمية، ولكن عندما أقول نعم أمام بيتنا سباقة، أمام بيتنا سباقة. نعم كلنا فهمنا الآن الحمد لله أن أمام بيتنا كلب، ولكن هذه الكلمة ليست من اللغة العربية، فهذا لا يعد عند النحويين كلام. وأيضا بالوضع العربي أنا أستخدم حرف من للابتداء وإلى للانتهاء. خرجت من البيت إلى المركز، من هنا تدل على الابتداء وإلى تدل على الانتهاء. أنت لا تستطيع أن تستخدم العكس، خرجت إلى البيت من المركز. لماذا؟ العرب لم تستخدم إلى للابتداء، استخدمته للانتهاء، ومن استخدمته للابتداء هذا اسمه بالوضع العربي، أي على طريقة العرب. ونحن نواجه مشكلات كثيرة مع الطلاب في هذا. يريد أن يكون جملة غريبة الشكل، لا تستطيع أن تفهم، يقول لماذا لا يحدث هذه الكلمة مع هذه الكلمة مع هذه الكلمة، والعقل لا يتقبل هذه الجملة. هي صحيحة من ناحية الكلام والكتابة والإعراب النحو، لكن العرب لم يستخدموا هذه الطريقة بهذا الشكل. فنحن نقول عفوا، عندنا الوضع العربي هذا شرط من شروط أن نحكم على هذا بأنه كلام. إذن الكلام له 4 شروط: أن يكون لفظ مركب مفيد وبالوضع العربي. نقرأ ما يقول الشارح. تعريف الكلام. قال المصنف رحمه الله تعالى: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. الشرح. بدأ المصنف رحمه الله بتعريف الكلام. انظر، بدأ المصنف رحمه الله. كم من الطلاب العلم قرأوا هذا الكتاب فقالوا رحمه الله. دعاء للمصنف ابن أجروم بالرحمة. كم أليس في هؤلاء رجل صالح فيرحمه الله ابن أجروم؟ يكفي شرف لهذا العلم، دعاء بالرحمة. نعم. بدأ المصنف رحمه الله بتعريف الكلام لأن النحو لإقامة الكلام، فقال: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. فلا بد أن يجتمع في الكلام 4 أمور. 1. أن يكون لفظا أي صوتا مشتملا على بعض الحروف الهجائية ولا توجد كلمة خالية من هذا. 2. أن يكون مركبا أي مؤلفا من كلمتين أو أكثر. والثالث أن يكون مفيدا أي يحسن سقوط المتكلم عليه. 4. أن يكون بالوضع العربي أي من كلام العرب، نحو قولك: العلم نافع
سنبدأ إن شاء الله بإعراب كل الآيات التي تمر علينا، وهذا هو المفيد في هذا الكتاب. بعض الطلاب، أنا قابلت بعض الطلاب درس كتاب الأجرمية 5 مرات. 5 مرات درس هذا الكتاب، وكان يأتيني للمرة السادسة وحفظ هذا الكتاب، بل حفظ بعض الشروح، الكتاب والشرح. ومع هذا سبحان الله يعني يقف في بعض كلمات في الإعراب لا يقف عليها طالب مبتدئ. وعندما بدأ معنا في الكتاب قال: وجدت الفرق بينك وبين من درست عندهم من قبل. ما هذا الفرق؟ قال: الفرق هذا الإعراب الذي أنت تعربه في أثناء الحصة وبين الطلاب، أنا ما استفدت إلا من هذا. نعم، ناحية تسمى الناحية التطبيقية. الناحية التطبيقية، الأعجمي يحتاج إلى تكرار سمع، تكرار المعلومة. نعم، لأنه أعجمي، أشياء كثيرة تكون صعبة عليه، الكلمة ومعناها، والكلام النحو ومعناه. فالإعراب هذا يجعل الإنسان أكثر فهما وأكثر تطبيقا. فنبدأ بسم الله. العلم نافع. أعرف العلم النافع جملة اسمية. نعم، هي جملة اسمية لأنها بدأت باسم. ما إعراب الاسم؟ العلم هذا مبتدأ. نعم، اسم في أول الجملة الاسمية هو مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. العلم ما خبره؟ نافع، خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. العلم مبتدأ، هو اسم بدأنا به الكلام، والخبر هو الذي يتم مع المبتدأ جملة مفيدة. العلم نافع مبتدأ وخبر. ونحو قوله تعالى: وكلم الله موسى تكليما. لفظ مركب مفيد وبالوضع العربي، هذا عند النحاة يسمى كلام. وما إعرابه شيخ عبد الرحمن؟ الواو على حسب ما قبلها. كلم فعل مضارع وعلامة فعل ماضي مبني على الفتح. نعم، فعل ماض مبني على الفتح. الله لفظ الجلالة فاعل مرفوع وعلامة رفعه. من كلم الله فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. موسى مفعول به منصوب علامة نصبه الفتحة المقدرة للتعذر. نعم، من كلم الله. ماذا كلم الله؟ من الذي وقع عليه الكلام؟ موسى عليه السلام، هو مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة المقدرة. أنت لا تستطيع أن تقول كلم الله موسى، لا تستطيع أن تضع فتحة لأن آخرها ألف، فأنت تقول فتحة مقدرة للتعذر، منع من ظهورها التعذر. وتكليما خل تكليما هذا مفعول مطلق منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. مفعول مطلق هذا اسمه المنصوب على المصدرية. المفعول المطلق كلمة تأتي من نفس جنس الكلمة، اسم منصوب من نفس جنس الفعل، يأتي لتأكيد الكلام أو لبيان نوعه أو عدده. كلم الله موسى تكليما، تأكيد لكلمة كلم. هو مفعول مطلق منصوب وعلامة نصبه الفتحة، وعندنا هذا بيانه. مفعول مطلق يدافع الجندي عن وطنه دفاعا، وكلم الله موسى تكليما، هذا مفعول مطلق مؤكد للفعل. وهناك مبين للنوع ومبين للعدد، وسيأتي شرح لهذا الدرس إن شاء الله. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. إن هذا
هو حرف توكيد ونصب من أخوات إن. عندك أخوات إن 6: إن، أن، كأن، ليت، لكن، لعل. هذا إن حرف توكيد ونصب مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. إذا أتى مع إن هذه ما يسمونها ما كافة. ما معنى كافة؟ تمنع إن عن العمل. إن هذه تدخل على الجملة الاسمية، تنصب المبتدأ وترفع الخبر. اسم إن منصوب، خبر إن مرفوع. ولكن عندما يدخل عليها ما تكفها عن العمل، تمنعها من العمل، فيعرب إن حرف توكيد ونصب مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. وما كافة حرف نفي مبني على السكون لا محل له من الإعراب، وبعدها جملة اسمية مكونة من مبتدأ وخبر. الأعمال هذا مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. بالنيات الباء حرف جر مبني على الكسر لا محل له من الإعراب. النيات اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة الظاهرة وشبه الجملة عند ابن أجروم في محل رفع خبر. هذا شبه الجملة في محل رفع خبر. إذن هي جملة مكونة من مبتدأ وخبر. وما هذه إنما؟ هذه إنما هذا اسمه أسلوب قصر، أسلوب تخصيص تدرسه في علم البلاغة إن شاء الله. إذن هذه جملة اسمية، وهي كلام لفظ مركب مفيد بالوضع العربي. فكل من هذه الجمل كلام نحوي لتوفر الشروط المتقدمة فيها، وهي اللفظ والتركيب والإفادة والوضع العربي. بسم الله. ضع علامة صحيح أمام الكلام النحوي وعلامة خطأ أمام غيره مع بيان السبب. نحن الآن في الصفحة 13. ضع علامة صحيح. بسم الله محمد. الكتاب هذا ليس كلام نحوي لأنه غير مركب. إذا بدأ الدرس غير مفيد. هذا ليس كلام نحوي لأنه غير مفيد. إذا بدأ الدرس. بسم الله أبا مصطفى. المستشار مؤتمن. كلام صحيح. هذا كلام صحيح لأنه لفظ مركب مفيد وبالوضع العربي. ضع كل كلمة من الكلمات الآتية في كلام نحوي مركب من كلمتين. بسم الله أخي زيد. نعم أنت. ماذا نسميه؟ يقول لك ضع كل كلمة من الكلمات الآتية في كلام نحوي مركب من كلمتين. نريد كلمة أخرى مع زيد بحيث يصبح كلمة. عندك زيد المكتبة الشمس. زيد المكتبة. كلمة زيد. زيد يقرأ في المكتبة. نريد كلمتين فقط. زيد قوي. زيد قوي. زيد مجتهد. نعم. حضر زيد. بسم الله عبد الرحمن. المكتبة. المكتبة بعيدة. المكتبة بعيدة. المكتبة بعيدة. كلمة الشمس. الشمس كبيرة. الشمس كبيرة. الشمس كبيرة. محمد. ضع كل كلمة من الكلمات الآتية في كلام نحوي مركب من أكثر من كلمتين. الماء. يشرب محمد الماء. يشرب محمد الماء. صحيح. أبو مصطفى يكتب. الطالب يكتب الدرس. الطالب يكتب الدرس. 4 كلمات. الطالب يكتب هو الدرس. نريد 3 كلمات. الطالب يكتب الدرس صعبة. أنت تزيد صار 5 كلمات. جزاك الله خير. نحن نريد 3 كلمات. يكتب الطالب الدرس. صار 3 كلمات. يكتب الطالب
الدرس يكتب فعل والطالب فاعل والدرس مفعول به. لم يأتوا الطلاب إلا محمد. لم يأتي الطلاب إلا محمد. لم يأتي الطلاب إلا محمد. هذا 5. نريد 3. هو يقول من أكثر من كلمتين، إذن هذا يجوز. عفوا أنا مخطئ، أنا اعتقدت أنه 3. هو يمد. عفوا. أجزاء الكلام وما يتألف منه. قال المصنف رحمه الله: وأقسامه 3: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. هذا تقسيم لابن أجرون، هذا تقسيم جميل وتقسيم جيد، وإن كان بعض الناس يستخدم تقسيم آخر ويتكلم بكلام آخر. تكلمنا في هذا عن تقسيم الكلام إلى اسم وفعل وحرف، وانتهينا منه من قبل، نعيده مرة ثانية لا بأس في ذلك. قلنا أن الكلام ينقسم إلى اسم وفعل وحرف. هذه الكلمة هي واحدة من 3: اسم أو فعل أو حرف. وكل كلمة من هذه الكلمات لها علامات. فالاسم له علامة، والفعل له علامة، والحرف له علامة. أولا، ما معنى الاسم؟ الاسم يدل على حدث مجرد من الزمن، ليس فيه زمن. حدث مجرد من الزمن. عندما تقول القراءة، فهذا اسم، لأنه يدل على حدث، وهو أن الرجل يقرأ، ولكن خالي من الزمن. حدث مجرد من الزمن، ليس فيه زمن. أما الفعل فهو مثل يقرأ أو قرأ. هذا حدث مجرد من الزمن. هذا حدث وزمن، حدث زائد زمن. فقرأ حدث في الوقت الماضي، ويقرأ حدث في الزمن، وإقرأ حدث يدل على الطلب ويكون في المستقبل. أما الحرف فهو لا يدل على حدث ولا يدل على زمن، إنما هو حرف يكون معناه عندما يكون مع غيره. هذا الاسم ينقسم عند العرب إلى اسم إنسان، حيوان، نبات، جماد، معنى. هذا أنواع الاسم. عندما تقول على أن هذه الكلمة اسم، هي لا تخرج عن واحد من هذه ال5: إما اسم إنسان، إما حيوان، إما نبات، إما جماد، إما معنى. إنسان مثل ماذا؟ مثل محمد، مثل طالب، مثل مهندس، مثل شيخ وإمام، فهو إنسان. وحيوان مثل ماذا؟ فيل وأسد وبشار الأرنب. نعم. أو بشار الكلب، أعوذ بالله. نبات مثل خيار وبقلجان، وفركتي، فاكهة، هذا نبات. وشجرة وحديقة، وهكذا. جماد مثل مكتب وكرسي وغيره. ومعنى مثل ماذا؟ مثل الإيمان، التقوى، الحب، البغض، إلى آخره. فهذا هو الاسم. وعلامات الاسم معروفة، شرحناها في أول حصة وكان مكتوب علينا.
من علامات الاسم من يتذكر؟ التنوين، ألف لام، الخفض، قبول حروف الجر، والنداء، والإسناد. الخبر يسند إلى المبتدأ وهكذا. هذه كانت علامات الاسم. أما الفعل فهو حدث مجرد من الزمن وله علامات. إن كان فعل ماض نعرفه بماذا؟ بالتاء وقد، وإن كان مضارع بقد والسين وسوف، وإن كان فعل أمر نعرفه به أنه يدل على طلب وقبوله يا المخاطبة، كلي واشربي. وإن كان حرف فله علامات، هو يدل على معنى في غيره. هذا هو الحرف. خرجت من ماذا؟ لا تستطيع أن تفهم معناه إلا عندما تضيفه إلى غيره. خرجت من البيت تدل على الابتداء، وإن كان هذا الكلام ليس دقيق يدل على معنى في غيره. هناك حروف تدل على معنى في نفسها، معنى في نفسها، وله علامات. هو لا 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 يقبل ولا يقبل. لا يقبل ماذا؟ علامات الاسم. لا يقبل علامات الفعل. لا يقبل علامات الاسم ولا يقبل علامات الفعل. هذا هو أنواع الكلام. ولكن نقع في مشكلة كبيرة، وأن العلماء يستخدمون في كتب النحو يستخدمون كلمة أداة. هذا الاستخدام لا يستخدمه الدكتور عبد الراجحي. يقول أن كلمة أداة ليست من تقسيم أجزاء الكلمة، ليست من أجزاء الكلمة اسم فعل حرف. من أين أنتم تأتون بكلمة أداة؟ وعندما نستخدم كلمة أداة في الكلام نقع في مشاكل نحوية كبيرة. عندما تقول أدوات الاستفهام، أدوات الاستفهام، ما هي أدوات الاستفهام؟ أدوات الاستفهام كثيرة جدا. أدوات الاستفهام كثيرة جدا، مثل هل، من، ما، ماذا، كيف، أين، متى إلى غيره. وعندما يكون في الإعراب هل جاء محمد، أنا الآن سأعرف هل جاء محمد، أنا أريد الإعراب. ماذا، كيف أعرب؟ أقول هل أداة استفهام. وعندما أقول متى السفر، هل أقول أداة استفهام؟ لا يصلح هذا. لا يصلح أن تقول أداة استفهام، لأنك عندما تقول أداة استفهام ما أوضحت أنها اسم له محل من الإعراب، ولا أوضحت أنه حرف لا محل له من الإعراب. أنت قلت هل أداة استفهام، ما فهمنا منها شيء. وعندما قلت متى أداة استفهام لا تستطيع أن تجري ولا تكمل الإعراب بعد هذه الكلمة، كلمة أداة هذه، لأنها كلمة مطلقة. ولكن عندما تقول هل حرف استفهام فهو حرف استفهام. كل حروف مبنية فهو مبني على السكون، وكل الحروف لا محل لها من الإعراب. الآن عندما استخدمنا كلمة حرف استطعنا أن نعرب الإعراب السليم الكافي. فكلمة هل حرف استفهام مبني على السكون لا محل له من الإعراب. وعندما نقول متى اسم استفهام فلها محل من الإعراب، فتقول اسم استفهام مبني على السكون في محل نصب ظرف زمان. ظرف زمان. فهنا اختلف الكلام، واختلف من أداة إلى حرف إلى اسم. أداة معنى مبهم،
لا تستطيع بعده أن تتكلم. ما هي أداة استفهام؟ هل هي اسم أم حرف أم فعل؟ الله أعلم. فنحن لا نستخدم إن شاء الله ولن نستخدم هذه الكلمة أبدا. حتى في التبويب يقولون أدوات جزم مضارع، ليس هناك شيء اسمه أدوات، تقول حروف وأسماء جزم المضارع. هنا أدوات الاستفهام لا نستخدم أدوات الاستفهام، حروف وأسماء الاستفهام. أدوات نصب المضارع لا، حروف نصب المضارع. إذن الكلمة في اللغة العربية اسم، فعل، حرف، ولا مكان لهذه الكلمة في الإعراب النحوي ولا في التطبيق النحوي. قال المصنف: وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. الشرح: بين المصنف رحمه الله أن الألفاظ التي تستخدمها العرب في كلامها لا تخرج عن واحد من ثلاثة أشياء: الاسم أو الفعل أو الحرف. فالاسم تعريفه هو كلمة دلت على معنى في نفسها ولم تقترن بزمن. مثاله: زيد اسم إنسان، فرس حيوان، عصفور حيوان، زهرة نبات، بيت هذا جماد، ذكاء هذا معنى. فكل واحد من هذه الألفاظ يدل على معنى يفهم من نفس الكلمة. هذا المعنى قد يكون لشيء محسوس بأن يكون ذات إنسان كزيد، أو حيوان كفرس، أو طير كعصفور، أو نبات كزهرة، أو جماد كبيت. أو يكون لشيء معنوي غير محسوس يدرك بالعقل كالذكاء والشرف والعلم. فكل كلمة دلت على ذات أو معنى ولم تقترن بزمن فهي اسم. والفعل تعريفه هو كلمة دلت على معنى في نفسها واقترنت بزمن. مثاله: قام ويقوم وقم. فكل واحد من هذه الألفاظ يدل على معنى في نفسه وهو الحدث وهو مقترن بزمن. فقام تدل على حدوث القيام في زمن ماض، ويقوم تدل على حدوث القيام في زمن حاضر أي هو زمن التكلم أو مستقبل. وقم تدل على طلب القيام في زمن مستقبل. فكل كلمة دلت على حدث في زمن فهي فعل. فالفعل ينقسم إلى ثلاثة أقسام: ماض وهو ما دل على حدث وقع في الزمان الماضي، مثل كتب وسافر وصلى ونام في البيت ولم يحضر إلى المركز. هذا مثال. ومضارع وهو ما يدل على حدث يقع في الزمان الحاضر أو المستقبل، مثل يكتب ويسافر ويصلي. يكتب الآن، يسافر نعم وقت حاضر، يصلي. وأمر وهو ما يدل على حدث يطلب حصوله في الزمان المستقبل، مثل اكتب، سافر، صلي. والحرف تعريفه هو كلمة دلت على معنى في غيرها ليس في نفسها. وهذا الكلام مردود عليه في كتاب التطبيق النحو عندما ندرسه إن شاء الله. مثاله: لم وفي وهل. فكل واحد من هذه الألفاظ حرف يدل على معنى، وهذا المعنى يظهر في غيره فقط. فمثلا لم معناها النفي. عندكم هذا ني، لم ني أم نت أم نيار؟ نت معناها النفي، وهذا النفي لا يظهر ويتضح حتى تضمها إلى غيرها، تجمعها إلى غيرها، فتقول لم يقم زيد. فكلمة لم دلت على نفي قيام زيد. فكل كلمة دلت على معنى في غيرها فهي حرف. تمرين: اقرأ الآيات القرآنية الآتية ثم استخرج منها 3 أسماء، 3 أفعال و3 أحرف.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله أخي. اقرأ فعل. اقرأ فعل. باسم اسم. نحن نريد ثلاث كلمات أفعال، أنت قلت ما أفعال. اقرأ. اقرأ. خلق. خلق. خلق أيضا. علق. غيرها لابد مختلف. علق. علقة؟ لا، هذا علقة قبله حرف جر. نعم. كيف يكون اسم؟ كيف يكون فعل؟ فعل. قلت اقرأ أكرم. وقلت خلق. نعم. نعم. أكرم. كيف أكرم فعل وفيها ألف ولام في الأول، كيف تكون فعل؟ علم الإنسان ما لم يعلم. يعلم وكلمة علم. إذن الأفعال التي وردت في هذه الآية هي كلمة اقرأ وهو أمر يدل على طلب، وكلمة خلق نعم أيضا تقول وهي من علامات قد خلق الله الإنسان، وكلمة علم وكلمة يعلم. ثلاثة أسماء أبا عبد الله. اسم رب. رب. اسم إنسان. إنسان الذي علق إلى غيره. ثلاثة أحرف أخي عمر. بي. ليس في اللغة العربية بي. باء. الباء. الذي. لا اسم. ومن. حروف نعم. من. الذي. الذي هذا اسم موصول سندرسه إن شاء الله بالتفصيل. من الباء ومن. ما ولم. ما ولن. طب عندنا كلمة الواو أيضا حرف. اقرأ وربك الأكرم، الواو هذا حرف، وعندنا ما هذا حرف. علم الإنسان ما، طبعا هذا ليس حرف، هذا اسم موصول وعندك لم. نعم، ليس هناك إلا ما واحدة حرف عندما تكون ما نافية. ما نافية نعم، ولكن هذه ما اسم موصول. علم الإنسان الذي لم يعلم. الحروف عندنا الباء ومن والواو ولم. علامات الاسم. قال المصنف رحمه الله: فالاسم يعرف بالخفض أي الجر والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء، والكاف واللام وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء، وهناك غير هذه الحروف. الشرع. لما فرغ أي انتهى المصنف الكاتب رحمه الله من ذكر أقسام الكلام، شرع بدأ في بيان علامات كل قسم، فبدأ بالاسم وذكر له 4 علامات. إذا وجدت واحدة منها في كلمة أو رأيت أنها تقبلها عرفت أنها اسم. إحداها الخفض، وهو عبارة عن الكسرة التي يحدثها العامل. كسرة تكون في الاسم فقط يحدثها العامل، هذا العامل قد يكون حرف الجر أو يكون غيره. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. أعرب. بي. من عليه الدور؟ بسم الله. حرف جر مبني على الكسر لأنه خرج من الإعراب. الاسم اسم مجرور له تجري الكسرة الظاهرة، ومضاف إليه في مجرور له تجري الكسرة الظاهرة. الرحمن ناط مجرور له تجري الكسرة الظاهرة. الرحمن ناط مجرور له تجري الكسرة الظاهرة. أحسنت يا أخي. الباء حرف جر مبني على الكسر، اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة الظاهرة. والله بسم الله هذا اسم، الله معرفة، هذا مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. الرحمن نعت أول لكلمة الله، الله الرحمن. الله الرحمن. والرحيم نعت ثاني، هو اثنان نعتان مجروران إن شاء الله. فكل من اسم والله والرحمن والرحيم أسماء لوجود الكسرة في آخرها. الثانية التنوين، وهو عبارة عن ضمتين أو فتحتين أو كسرتين، نحو قوله تعالى: وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية.
فكل من وجوه ويومئذ وخاشعة وعاملة وناصبة ونارا وحامية وعين وآنية أسماء لوجود التنوين في آخرها. الثالثة دخول الألف واللام ويعبر عنهما بأل، نحو قوله تعالى الرحمن على العرش استوى، فكل من الرحمن والعرش اسمان. ما سبب؟ لدخول ال عليهما. الرابعة حروف الخفض، وهذا لفظ عند الكوفيين، عند البصريين حروف الجر. حروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، فهذه الحروف خاصة بالأسماء فلا تدخل إلا عليها، نحو قول النبي صلى الله عليه وسلم تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. حديث أخرجه الإمام مسلم من حديث أبي ذر، وأخرجه الإمام البخاري بلفظ آخر. بسم الله أبا مصطفى، تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. تكف في المضارع مرفوع لما رفع ضمة الظهر، والفاعل والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. نعم. شر مفعول به منصوب ولا ناقص به فتحة الظاهرة. الكاف كاف ضمير منفصل متصل متصل مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. لا، لكل الضمائر لا محل من الإعراب. في محل جر ضمير واحد ليس له محل من الإعراب تدرسه في تطبيق النحو إن شاء الله. في محل جر وضمير. نعم. عن اسم حرف جر. نعم. مبني على السكون حرك بكسر التقاء السكونين. نعم. الناس اسم مجرور بعن علامة جره كسرة ظاهرة. فاء سببي اترك حرف إن حرف توكيد ونصب لا محل له من الإعراب. هل ضمير منفصل متصل مبني على السكون في محل اسم إن. في محل ماذا؟ اسم إن. محل نصب اسم إن. صدقة خبر إن مرفوع لما ترد رفعه ضمة ظاهرة. منك من حرف جر. حرف جر. حرف جر بسكون مبني على السكون مبني على السكون لا محل له من الإعراب. كاف الكاف كاف ظاهر متصل في محل مبني على الفتح. مبني على الفتح في محل اسم. في محل جر اسم مجرور. نعم اسم مجرور على حرف جر مبني على سكون لا محل له من الإعراب. لا من الإعراب. نفس اسم مجرور بعلى علامة جره كسر ظاهرة. والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. فكل من الناس والضمير في منك ونفس أسماء لدخول حروف الخفض عليها. ومن حروف الخفض أحرف القسم لكونها تجر الاسم بعدها، وهي 3 أحرف الواو والباء والتاء، وسميت أحرف قسم لأنها تدخل على المقسم به، ونحن لا نقسم إلا بعظيم، وليس عندنا عظيم نقسم به غير الله. تقول والله وتالله وبالله. وحاصل ما ذكره من علامات الاسم 4: 2 تلحقان الاسم في آخره وهما الخفض والتنوين، و2 تدخلان عليه في أوله وهما وحروف الخفض. كما قلنا الخفض عبارة كوفية
والجر عبارة بصرية. هذا تمرين. اقرأ السورة الآتية ثم استخرج منها 7 أسماء مع بيان العلامة التي عرفت بها. والتين والزيتون، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والتين والزيتون إلى آخر هذه. إن شاء الله هذا واجب في البيت. ده مشنة زداني في البيت إن شاء الله. ننتقل إن شاء الله إلى علامات الفعل. قال المصنف رحمه الله: والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. علامات الفعل. الشرح: بعد أن ذكر المصنف رحمه الله علامات الاسم شرع في ذكر علامات الفعل، فذكر 4 علامات. إذا وجدت واحدة منها في كلمة أو رأيت أنها تقبلها عرفت أنها فعل، وهي قد، وهي حرف من معانيها التحقيق. تدخل على الفعل الماضي نحو قوله تعالى: قد سمع الله. هذا تدل على التحقيق أي التأكيد. أعرف أخي بسم الله: قد سمع الله. هذا حرف التحقيق. حرف تحقيق. مبني. مبني على السكون. لا قد محل له من الإعراب. لا محل له. سمع فعل مضارع. لماذا مضارع؟ سمع انتهى. سمع سمع ماضي. فعل ماض مبني على فتحة لا محل له. الله لفظ الجلالة. نعم لفظ الجلالة ما إعرابه؟ من سمع؟ الله فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. إذا سمع فعل ماض مبني على الفتح، والله لفظ الجلالة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. وعلى المضارع نحو قوله: قد يعلم الله. بسم الله أبا عبد الله. قد حرف التحقيق مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يعلم فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. الله لفظ جلالة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. والسين وسوف وهما حرف استقبال يدلان على الزمن المستقبل، وهما حرف استقبال يختصان بالفعل المضارع نحو قوله تعالى: سأستغفر. بسم الله. السين سين حرف استقبال. حرف استقبال. ممكن أن تكون حرف تسويف، حرف استقبال، حرف تنفيس. 3 بمعنى المستقبل إن شاء الله. نعم تجد في كتب النحو هذا الإعراب: حرف استقبال، حرف تسويف، حرف تنفيس. نعم. السين حرف تسويف، حرف استقبال، مبني على فتح. لا سا. محل له من الإعراب. لا كل الحروف لا محل لها من الإعراب. مرة أخرى. السين السين حرف استقبال لا محل. مبني مبني على الفتح. عندك فتحة. نعم. مبني على كل الحروف مبنية. كل الحروف لا محل لها من الإعراب. قانون. كل الحروف مبنية. فتح ضم كسر كما تحب، كما ينطق بها العرب. مبني. آخر فتحة مبني على الفتح، آخر ضمة مبني على الضم، آخر كسرة مبني على الكسر، آخر سكون أو حرف مد مبني على السكون، وكلها لا محل لها من الإعراب. السين السين حرف استقبال مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. استغفر أستغفر فعل مضارع فعل مضارع مرفوع مرفوع وعلامة رفعه نعم لا يأتي قبله حرف نصب ولا حرف جزم لتجرده من الناصب والجازم. فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. سأستغفر. من سيستغفر؟ سأستغفر أنا. سأستغفر أنا. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. هو وهي جوازا. سيستغفر هو، ستستغفر هي.
سأستغفر أنا، ستستغفر أنت، سنستغفر نحن. الفعل ضمير مستتر وجوبا. جوازا هو وهي، وجوبا باقي الضمائر. ما معنى جوازا؟ يجوز أن تضع اسم ظاهر. سيستغفر هو ضمير مستتر، سيستغفر محمد. ستستغفر هي، ستستغفر الطالبات. أما سأستغفر أنا، ستستغفر أنت، سنستغفر نحن، لا تستطيع أن تضع اسم مكان هذا الضمير. هذا معنى جوازا ووجوب. وقوله تعالى سوف أستغفر، بسم الله محمد، سوف. سوف حرف استقبال مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. استغفر في المضارع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة والفاعل ضمير مستتر ووجوب تقديره أنا. سوف أستغفر أنا. أخوكم محمد يراجع كتاب الممتع، درس معي كتاب الممتع ويراجعه مرة ثانية من باب التكرار. أم العلم الأعجمي لا يكفي مرة واحدة للتعليم، لا. النحو مثل أنت تريد طلاء، هذا مكان تريد أن تغير لونه، هل يكفي مرة واحدة؟ لا، مرة واحدة ولو كانت جيدة تحتاج إلى مرة أخرى حتى يثبت اللون. وممكن لو هي غير جيد ممكن 10 مرات لا جيد، 100 مرة لا جيد. أفضل سيراميك. ها؟ سيراميك. نعم، الأفضل سيراميك. نعم، السيراميك هذا يعني ماذا نفعل؟ مربع. مربع وتضع سيراميك بلزق. نعم. بلزق. نعم. مربع. هذا إنجليزي. مربع تورينا. مربع. وتاء التأنيث الساكنة وهي حرف يدل على أن ما أسند إليه الفعل مؤنث، وهي مختصة بالفعل الماضي، وتتصل بآخره نحو قوله تعالى قالت نملة. قالت فعل ماضي. فعل ماض. فعل ماضي مبني على الفتح. التاء ضمير. التاء ليس ضمير. تاء. إذا قلت فعل ماضي مبني على الفتح، التاء حرف تأنيث. تاء تأنيث. مبني. مبني على السكون محل له من الإعراب. من قالت؟ وفاعل ضمير مستتر. من قالت؟ نملة. أنا ما رأيت. نملة فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة. نعم، كما قال أخونا مصطفى، قال فعل ماضي مبني على الفتح. التاء هذا حرف تأنيث. التاء التي هي ضمير لابد الفعل يكون مبني على السكون. قلت الصدق، قلت، قلنا، قلتي، قلتا، انظر سكون. لكن قالت تاء تأنيث. فقالت فعل ماض مبني على الفتح، والتاء حرف تأنيث مبني على السكون لا محل له من الإعراب. ونملة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. وحاصل ما ذكره من علامات الفعل 4: واحدة مشتركة بين الماضي والمضارع وهي قد، واثنتان تختصان بالمضارع وهما السين وسوف، وواحدة مختصة بالماضي وهي تاء التأنيث الساكنة. وهذا تمرين إن شاء الله نصنعه في الواجب في البيت إن شاء الله، وغدا نناقشه إن شاء الله. ننتقل إلى صفحة 22 علامات الحرف. قال المصنف رحمه الله: والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. جميل جدا، هذا هو الحرف. ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. الشرح: ذكر المصنف أن الحرف يتميز عن الاسم والفعل بأنه لا يقبل شيئا من علامات الأسماء ولا من علامات الأفعال، فإذا وردت عليك كلمة فاعرض عليها علامات الأسماء أولا، فإن قبلت شيئا منها فهي اسم، فإن لم تقبلها فاعرض عليها علامات الأفعال، فإن قبلت منها شيئا
فهي فعل، فإن لم تقبلها فاحكم بحرفيتها، إذن هي حرف. مخطط يوضح أقسام الكلام وعلامات كل قسم. الكلام اسم علامته الخفض، عليكم السلام، التنوين، الحروف الخفض. فعل ينقسم إلى ماض، مضارع، أمر. الماض علامته تاء التأنيث الساكنة، مضارع علامته السين وسوف، أمر علامته دلالته على الطلب مع قبوله ياء المخاطبة، حرف علامته لا يقبل شيئا من علامات الأسماء ولا من علامات الأفعال. وغدا إن شاء الله نأخذ باب الإعراب والبناء، ونبدأ إن شاء الله في درس جديد. أنا لا أريد أن أكثر عليكم، لأن عندنا أخونا عمر يحتاج، هو أول مرة يدرس نحو، وأخي الفاضل أيضا هو درس ولكن نسي، فنحن نأخذ قليل قليل. إن شاء الله بعدما يشتد العود نزيد إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب